سفيان، ما شاء الله، ذروة النجومية السنه، السنة top. الرحمن الرحيم، ضربت عليها 3 ايام في ال clinique. كمل. اقوى جملة قالت لي السنة واللي انا نحسها انه enfin خذيت حظك. الناس مش راهو في بالهم ديما تضحك. اي. ديما الناس في تضحك بالك وديما ديما تضحك. تضحك وديما تحكحك. الساعة لازم تقولها، فهمتي ولا؟ انا في الجزائر بطل خالد بوزيد ولا للتاريخ. اول مرة نهبط هزيت التليفون: oui يا مدام. نسمع في الفرانات تاع الكراهب، بس خير روحي شقيت بالغالط. وهزوك انت. درك ومي نلقى روحي في الولايه، رحمة بابا لا عرفت روحي لا كيفاش تهزيت لا كيفاش تحطيت. اكثر حاجة تاثر على روحك الكوميدي؟ حاجات ما توجعك وما تنجمش تقول لي تو مرتي تقول مثلا ما تفرجش ما تفرجش يوجعك الاحساس بالعجز. نبكي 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 نبكي. تبكي. لا حول ولا قوه. اه، تبكي. الكوميدي دمعته سهله، دمعته قريبه. قريبه لانه اقرب شخص للوجيع. وقتي قسما بالله تاتك يا تاتك يحكوا على الوطنيه، قسما بالله يظهر لي لا يعرف قداش من خط في النجمة بتاع تونس هاي. ويز الله يرحمه السعدي. الله يرحمه. عندك فيها اللي قالوا فيك كل شيء قالوا يا سعدي الله يرحمه. اسمعني اسمعني، ما تخرجش اليوم، تفهم؟ ما عندي ما يسترسيني انا ده بالعكس. شيخ. أنا بدات الفلوس. بروح. بدات الامور، بدات فلوس. الدنيا. اللي بدات. فلوس فلوس. Tant de fois الملاك نتاعي يطلبني وانا في séquence، يقعد يقول اكسيون، التليفون يبدا silence. اي، فما صبر في الموضوع، فما صبر. يفابري، نخزر نلقى الملاك. الملاك. شوف، انا كنت عندك 10 ايام في المالديف سفيان. والله مازال وعد. انا مش نبعثك لدبي. انت هديه. هديه من عندي. يزي. ايوه. يصير اذا راك عسل، والله حلاوات الدنيا. 45 سنة ما عجبتك حتى مراة وما عجبت حتى مراة وعادي وماكش لاهي، واللي يتكلمك تقولها مانيش لاهي. لا، ما عجبتهمش. كنت فاشل مع النساء سفيان؟ فشل.